السلامة، مرحبا بكم على قناتي أغي غورمون بيساني. كالعادة والعوايد نودكم بحاجة أكثر من بنينة. اليوم أونتخومي، لونتخومي متاعنا بالبخاليني بالشوكولا وبالكراميل. يا عيني يا عيني البنة بكلها. حضروا لي روايحكم، الغوسيت سهلة سهلة سهلة، والبنة صدقوني حاجة لوكس بريستيجيوز على الاخر، والريزولتا بلوفون اون بوش ومع لي زانفيتي نتاعكم. دونك نتعديو توا للبريباراسيون. من قبل كي عجبتكم الغوسيت نستنى برشا تشجيع لهوني وعلى انستغرام زاده شيوت دو سنه. وكان اول مره تتفرجوا في قناتي اكتيفي الجرس، ابونيو فاش تستناو عندنا كن البنه باش يوصلكم ديما جديدين. نتعديو المقادير. يلا نتعديو المقادير. اول حاجه نتاع الغاناش مونتي نتاعنا بالبراليني باش نحطوا في وسطها. اول حاجه باش نسحقوا شوكولا بلون اللي هي الشوكولاته البيضاء، 113 غرام دو شوكولا بلون باتيسيي باش نسخنوه دونك فوندو. 113 غرام شوكولاته بيضاء نتاع حلو. 25 سنتيلتر كريمه سائله للخفق. تاخذوا كريمه تكون كامله. 25 سنتيلتر دو كريم ليكيد اونتيير، هذه باش نسخنوها رانا. وثم واحده اخرى باش نستعملوها بارده. الكريمه البارده باش نستحقوا 50 سنتيلتر كريمه بارده سايله كالعاده. دونك هذه باش نحطوها في الاخر بالكل، مش كيما هذه. دونك هذه باش نسخنوها. دونك 50 سنتيلتر دو كريم ليكيد اونتيير كون فا يوتيليزي فرويد. معاهم باش نستحقوا البراليني. دونك خديت انا لهوني 120 غرام براليني، 120 غرام دو براليني. معهم 4 ورقات ونص جيلاتين، دونك يعملوا 13.5 غرامات. دونك 4 فوي دمي دو جيلاتين بور 13.5 غرام. اول ايتاب باش نذوب الشوكولا بلون في الميكرووند ولا في البان ماري كالعاده ولا قطع العاده. لهوني باش نبلو اون فوا رامولير لي فوي دو جيلاتين ونحطوا الكريمه نتاعنا تسخن. دونك هذيا جو رابيل راهو الكونتيتي صغيره مش الكبيره، à savoir les 25 centilitres pour être précise. باهي هذه باش نستناوها ما تغليش راهي جوست تسخن و on va la retirer du feu. نخلطوا مليح من هوني الشوكولا والبراليني كوم سوسي. دونك الامور هوني هايله برشا. هذيا باش نزيدوها tout de suite للكريم. فوالا on fait des mouvements هكايا circulaires حتى لين تدخل مليح في بعضها. نزيدوها الجيلاتين المعصوره، نكملوا التحريك حتى لين يذوب. فوالا سي بون. هذه توا حضرت. على تو دانيير ايتاب باش نزيدو لا كريم ليكيد. فوالا ونحركو كالعاده. سهله ماهله بالحق. سيت غاناش ياسر بنينه وهكريتو قداش تتطلب معناها بارابور لي كريم. باش تعمل كريم مو بور ولا باش تعمل كريم موسلين تقعد تستنى حتى لين الكريم باتيسير تولي ا تمبيراتور امبيونت هي والزبده تربح برشا وقت. مي هذيا فيها شويه اتونت في الفريجيدير تو سامبلومون. هذه لا سول ديفيرونس. تقعد اون كيستيون دورغانيزاسيون. الواحد يقرا حسابه لازمها 4 سوايع توا في الفريجيدير. من قبلها باش نعملوها توا ولا ميكسي باش تبدا رطبه وباهيه. نحطوها في حاجه اسم الله واسعه. هذه باش تدخل الفريجيدير توا تقعد 4 سوايع بيان سور باش نغلفوها او كونتاكت كوم سوسي. 4 heures ابري مسهلها الدنيا وقديش رابيد معاكم. سي بون. هذه حضرت امورها 5 sur 5 ما شاء الله. وركزوا لي على كالبنة العالمية. ركزوا شيء كبير يا عمري. باهي هذه توا باش نحطوها ولا مونتي. لو مونتاج توا باش نبداو نركضوا بالسياسه ومن بعد باش نمشيو نقاويو او فور اي مزور. بسم الله. فوالا خليو هكايا مويان ومن بعد نقاويو. فوالا توا نقاوي. نحبوها تعمل البيك دوازو داكور. اي فوالا. المول نتاعي باش نحط فيه الكناش مونتي هو هذايا. دونك انا باش نخدم اون سيليكون واصغر من المول الاخر اللي باش نحط فيه وسطو الجاتو.
في الوسط شنو باش نحط كراميل وباش نحط زيدا كيف براليني. الكراميل سبق ديجا عملت لكم الوصفه، دونك باش نزيدو لهوني باش يبدا كولون، باش نزيدوه من غير فحليب. باش نزيدوها هوني الحليب باش تجي باهيه، راه معرفه يزي. هذه استيوس بنينه باش يقعد الكراميل كي تقصو من بعد الجاتو يجي ذوبين وتلقاه يسيح ويبدا ياسر مزيان، يعطي منظر تري غورمون. فوالا هذه الكونسيستونس سويتي. هذه توا باش نطرحوها هوني هكايا. فوالا نطرحو لا بروميير كوش. توا باش نزيدو البراليني. فوالا اي فوالا هذه لو ريزولتا. توا هذه باش ندخلوها للكونجيلاتور ومن بعد نكملو نحطو فوقها بقية الغناش. هذه توا باش نخليوها تبات ليلة في الكونجيلاتور. نجيو توا ليتاب بنينه وقد ما نقولكم بنينه وشويه موس وشوكولا. هذه ما تنجموش ما تجربوهاش على خاطرها اكثر من بنه. باش نحطوا في وسطها شوكولا نوار باتيسيي. لهوني عندي 79 غرام دو شوكولا نوار باتيسيي، 97 غرام شوكولاته كحله باتيسيير. باش نسحقوا معها لهوني 25 سنتيلتر كريمه تكون سائله، 25 سنتيلتر دو كريم ليكيد اونتيير. نزيدهم 2 تيير نتاع الورقه نتاع جيلاتين نتاعي، 2 تيير تعمل 2 غرام. داكور دونك هذوما جيلاتين. التحضير بحق 2 مينوت هكا. دونك اول حاجه باش نحطوا الشوكولاته في الميكرووند باش نفخوا كالعاده ورقه الجيلاتين وباش نحطوا الحليب يسخن. قلت لكم شي لف يا سيدي هذه اكثر من لف. ديما الشوكولاته نعاود نقول ما تذوبوهاش كامله في الميكرووند، خليوها كامله تذوب هوني باش تجيكم تلمع. باش نصبوا عليها الحليب نتاعنا اللي سخناه. بسم الله. حركوا مليح ديما دي موفمون سيركولير حتى لي اون اوبتيان ان ميلونج شنو بنا. هذه لازم تحضروها لا في بور لو لوندمان. ديما لي موس هذوما ولي غاناش مونطي تقراو حساب. نزيدو الجيلاتين ونحركو مليح. هذه سي بون حضرت جوست توا باش نركضو الكريم ليكيد نتاعنا اون شونتيي والبن مع شيوات ما توفاش. بيان سور ما عادش نوصيكم انه كي باش تحطوا بسم الله الكريمه وباش تركضوها اون شونتيي البول لازم يكون بارد والفوي اوسي والكريمه بالطبيعه. الكريم تاعنا شاده روحها باش نبداو نزيدوها توا الشوكولا. دونك هذه توا باش نخليوها تبات ليله كامله في الفريجيدير. on va la filmer au contact وغدوه ان شاء الله on va la monter. voilà direction le frigo. هيا من غدوه هوب حضرت الغناش نتاعنا توا هذه on va la monter. فوالا اش قالكم في البنه؟ بنه ولا مش بنه؟ اكسلون. اي سي بارتي. ما نحبوهاش تري سيري خاطر باش نحطوها في الفور. انا مانيش باش نعملو بها بوشاج نتاع زينه. La texture elle est juste magnifique. étape suivante توا باش نحضروا بعضنا فينانسي قد ما نقول لكم بنين وشويه. فينانسي اليوم بالبفريوه اللي هي لانوازيت. البفريوه اللي هوني خديتها مش وحدها، خديت معاها لوز ابيض 87 غرام دو بودر دو نوازيت، دونك 87 غرام بفريوه مرحيه ومعرجه بيان سور. والهوني خديت دو لا بودر دامونت 40 غرام
اللي هما 40 غرام لوز ابيض مرحي وما عرجتوش. معاهم هوني 240 غرام دو سكر ان بودر، 240 غرام سكر احرش عادي، قرصه لوفور شيميك، اون بانسي دو لوفور شيميك، 87 غرام دو فارين، 87 غرام فرينه. معاهم 235 غرام دو بلون دو ا تمبيراتور امبيونت، 235 غرام ابيض عظم يكون بدرجه حراره الغرفه. ايوا معرجه وبيان سور دونك رحيناها حتى ينقرض زيتها. السر الكل في البنه نتاع الفينانسي هي البور نوازيت. البور نوازيت هذه هي زبده طيبناها، 130 غرام زبده طيبناها حتى لين الكولور نتاعها شوفوا كيفاش ولات، فوالا لونها نوازيت داكوردو. دونك 130 غرام دو بور نوازيت. اللي باش يسالوني نوزنوه قبل ولا بعد، 130 غرام زبده تكون دونك تمبيراتور امبيونت وتحطوها هي تغليوها على نار هاديه حتى لين من بعد تحملنا. ما عنديش دور على المقادير، يلا اون اتاك لا بريباراسيون سهله ميلا باش نحطوا كل شيء مع بعضه. لي انغريديون هذوما الكل بسم الله، اللوز، النوازيت، وما نحكي لكمش على الريحه البنينه. باش نزيدوها بسم الله الفارين، القرايصه نتاعنا نتاع الخميره، شوفوا كيفاش القرايصه نتاعي هكا، فوالا فوالا. نزيدوها لهوني العجينه نتاع النوازيت بسم الله والعظام، باش نخلطوا لو تو. انظروا لي انا نخلط بالمغيز ساهل ماهر الفينانسي، ما يسحقش لا تخليط ولا تهريك، فوالا حتى نتحصلوا على التكستور هذه. اخر حاجه باش نعملوها توا هي باش نزيدوا البور نوازيت. ديما في الفينانسي البور نوازيت في الاخر بالكل مش من الاول. بسم الله، وهذا بسم الله البور نتاعنا. نتحصلوا على البوند هذيا محلوه برشا، وريتوها كيفاش. نجيو للمول توا. المول باش ناخذ المول هذايا لافونتاج انه من بعد كي باش اون فال ديمولي باش تبدا ثما بارتي هذيا فارغه، وهذيا باش نجمو نحطو فيها اوتر شوز الكريمه ولا اوتر شوز نقول لكم من بعد. دونك الهوني باش نحطو في وسطها الفينانسي وباش ندخلوه للفور يطيب ا 170 دوغري بوندون 30 مينوت، 170 درجه 30 دقيقه. الفينانسي نتاعي حضر توا، جو في ديمولي باش نتعداو لا تو ديرنيير ايتاب. فوالا سي بارفي. كم تعرفوني نحب برشا بنه هذه باش نحطو فيها ان كروستيون ملوطه قبل ما باش نحطو فيها الغاناش نتاعنا المونتي بالشوكولاته الكحله. داكور، دونك كونكريتمون باش نحطو الكروستيون الغاناش بالشوكولاته الكحله، ومن بعد باش نحطو فوقها الطاق الفوقاني اللي حضرناه ديجا وفي الكونجيلاتور باش نعملو ان بتي غلاساج. لو كروستيون شنو فيه؟ دو انغريديون اكاهاو، تنجموا يوليو ثلاثه، راهما نتوما شنو تحبوا البنه اللي تحبوا عليها. الهوني خديت 100 غرام نتاع كريب دونتيل، تنجموا تحضروها في الدار كيما تنجموا تشريوها. باش ناخذ معاهم الهوني انا 100 غرام نتاع باتا تارتيني بالشوكولا بلون وبالنوازيت. داكور، تنجموا تحطوا اي باتا تارتيني دو فوتر شوا، كيما تنجموا تحطوا 100 غرام شوكولاته كحله ذايبه و100 غرام براليني هذيك عاد بن على اول ايتاب الهوني باش ندشتشوا لي كريب دونتيل نتاعنا ونخلطوها مع الباتا تارتيني نتاعنا وحاضر سي قلت لكم مش عين هذه الفا ابورتي دو كروستيون. تعرفوا شنو باش تزيدها بن على خاطر الكريم لازمها حاجه كروستيون هكايا تعرضنا باش تزيد تعمل جو. وهذه توا باش نحطوها هوني شو قاعدنا جوست نطرحوها اي سي بون ميسيون انكومبلي. اي فوالا نزيدوه الكريم نتاعنا اللي حضرناها بالشوكولا نوار. فوالا احكيولي على البنه. هذا ما نقولوش جاتو، انا نعيط له كلام بالحق، فيه الشوكولا فيه تو سكو جيم. ان توكا هذه حطيت لكم فيه الحاجات اللي نحبهم الكل. يلا نكملوا توا بالمونتاج. فكروا الكلاساج اللي عملناه للبوش نتاعي هذيك بالشوكولا اولي، دونك قعد منه
الوصفة نتاعو تلقاوها في صندوق الوصف. عملنا به البوش اللي بالبخاليني، دونك هذيا فضل لي منه. دونك كي فضل لكم كلاصاج تخبيوه في الفريجيدير وتسخنوه على البان ماغي، ما يصير له حتى شيء. جو الغافريشير كالعادة، ما تخليوه المدة ما تطلعوش وتهبطوا باش ما تعملوش ديكورتي. كالعادة باش نستناوه ونستعملوه ا 28 دوغري. الي لو لوندمان توا باش نحيو المول نتاعنا تاك دوسمون هكايا ونسيسوه. وهذايا توا باش نعملو ان غلاصاج نيواخ. وهذايا الغلاصاج. Voilà, le glaçage c'est fait. توا نتعداو المونتاج. هذايا توا on va le fixer. Hop. ميسيون اكومبلي. اش قاعد لنا توا تزينوه كيما تحبوا وكيما تشتهيو. انا باش نزينو بكعبات بفريوه، باش ناخذ اشطر بفريوه ونزين بيهم على جناب في النوارات هذوكم. نجموا تستعملوا بفريوه كامله، زدتهم كعيبات ماكارون، شويه قشور نتاع بفريوه على جناب. نجموا تستعملوا دي فوي دورز كيف كيف. والبنه ما نحكي لكم شي روعه. بريباراسيون سهله مهله هكريتو ما طلبت حتى شيء، جوست شويه اورغانيزاسيون. تذكروا نحضروا لي غاناش نتاعنا لافي ونحطوا لا بارتي هذيك اللي بالكراميل والغاناش شوكولا بلون دونك في الكونجيلاتور. انا الكلاصاج نتاعي ديجا حاضر، انتوما تنجموا زاد كيف كيف تحضروه لو جور ميم تاع البريباراسيون تو فينانسي والريزولتا بنه على بنه. ننصحكم انا كي نحضر كلاصاج ديما نحضر فوا 1.5 ولا فوا 2 لي كونتيتي، ديما نحطهم في الفريجيدير راهم ما يصير له حتى شيء. الكلاصاج كي يقعد بالشهر ما يصير ما يبوش با، جوست تسخنوه في الباماري كيما عملت انا. كان عجبتكم لا روسيت كالعاده نستنى برشا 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 تشجيع على قد البنه على قد التشجيع، بالبارتاج باللايك بالكومنتير الهوني، وعلى الانستغرام زاده شيوات دو سنه. شوفوا لي هكا البنه وشوفوا لي الكراميل كي بالاستيوس نتاع الحليب كيفاش قعد ultra fondant من داخل وماهوش جامد و très très moelleux. En tout cas انا les invités نتاعي ils ont vraiment tous adoré à l'unanimité. donc ننصحكم mettez-vous حتى نتوما au fourneau هيا وحضروا زاده كيف كيف حاجه بنينه برشا. ودوا رواحكم ما تنساوش مع شيبات تفنن وتبنن ومع لي غورمي. يا سلام يا سلام، عيش ديما احلى وابن الأوقات. أبيانتو إن شاء الله في شيوة بنينة جديدة.